Ça va؟ خير. داركم بخير؟ لاباس. واش راك داركم؟ لاباس الله، الحمد واش لله. راك باباك؟ سعيد، كنت في الغربة ولا راك؟ واش راك؟ واش راك؟ واش تحوس؟ انا نسقسي برك، نقول لك واش راك باباك، واش راك يماك؟ راني مليح. يعني راك كيما نقولوا حنا راك شبوب. ينجيك ينجيك. الله يبارك. يرحم والديك. قول لي لو كان زعما admettons يعني نقول لك شحال قادر تسلفيني à part 10 mille، شحال قادر تسلفني دراهم؟ احنا الرجال كي يطيحوا نوقفوا معاهم. انا هكذا اللي نبغي. انا معاك السعيد، وش بيك؟ تراك خويا. كيعز ربي. واش تحوس؟ يعني قلت لك ما تسلفيني شوية تاع انا نوقف معاك بال moral، نعاون خويا على الزمان، ننصحك، ندعي لك بحاجة اللي تخصك هنايا تاع راني هنا. اش بيك السعيد؟ انا نقول لك سلفيني دراهم، تقول نعاونك moralement. دراهم اسمها هكذا السعيد، واحد يشري سروال جديد تقول له هو ربح. يوم ماهوش توعيه هذو تاع location كاريهم، رايح قفاف قريان معروف مع واحد صاحبي ونقلبهم له، راني ما كان والو. انت برك تبعد العيون. فين بعد العيون السعيد؟ انا قلت لكم برك تسلف لي 500 تاع الف، après نقول خاني rembourser ك. 500 الف واللي ليا ان شاء الله على واحد 15 سنة نكون ورثت، نفرش اموري واك تعرف الفريضة والديه وكذا، واروح ان شاء الله كش ما يبقى نمد لخويا. شفاني على هذه تاع نورث، يعني تبغي تاكل راس خالي. 500 الف. يا فريق. لا، واش تحوس خويا؟ انا كي كنت نعطيك 10 mille وما عنديش السعيدة وما عنديش خويا 500 الف. انا كون عندي 500 الف نعاود الزواج ونروح نعتق رقبتي من هذه الميزيريه اللي هادي هادي نقولها خانيه. اوه. هادي نقولها خانيه. روح قولها له وقول له يعطيك 500 الف ليك واخرى ليا، صباحات ربي. انا ما تهضرني ما والو، بصح حق زمانك كفاض غير. السلام عليكم. وعليكم السلام. هنا يسكن مزيان السعيد؟ انا يقولوا لي مزيان سعيد إيه. جاتك برية. تاع دار شرع؟ لا لا لا، ماشي من دار شرع. تاع procès؟ ماشي تاع procès. إيه باش شكون بعثني براوة لما مزيان سعيد؟ مزيان السعيد إيه. تباك ال facture ماكش تباني وراك الدور الخو. انا ندورو هنايا، معنا وين انا ندورو. جيبو تيليجرام براوات، بكري كنا نشوفوكم، يعني كان الاب نتاعي بعثوا له منظم فرنسا جبالو نتا. مزيان سعيد قلت لي. مزيان السعيد، مزيان السعيد. هكا هكا الخو، هك هادو ديرني بهم، والله والله قول له حق زميت فاط غتشديني، هادو ديرني بهم قهوة في la terrasse هذيك. صح عمي مزيان، صح. اذا ما كانش شربني زوج تاع لاتاي ومعنا برك. بغيت نقول لك يعني لو كان ديرني مزيان تاعك تقراني برك واش يقولني البراوات هذو. مبروك عليك عمي مزيان، فيها مبروك. طوموبيل. Commandé. طوموبيل واي واجدة باش تديها. تكون غلط يا الخو، ماشي تاعي، انا ما عندي لا دراهم باش نشري طوموبيل، ما عندي والو. مزيان السعيد. انا عمي. انت هو مزيان السعيد. وانا كان نكتبوني مزيان سعيد. مزيان السعيد، مبروك عليك طوموبيل. بارك الله فيك، هاك يعاون ربي، مزيان سعيد عندي طوموبيل. عندك طوموبيل. يعني كيما c'est bon. مبروك عليك، العقوبة لينا. هاك يعاون ربي ان شاء الله. ان شاء الله. خلي مسكين العام اللي فات قال لي دير لي permis نجيب لك الطوموبيل، دير لي surprise. خلي نقول له خلي خلي حنا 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 حنا. وش بيك؟ وش كاين؟ ما تخافش ما تخافش، انا نقول لك جاني بشار الخير تاع موزع البريد، جابني هاد البراوات، قلت له قراني واش فيه، قال لي ربحتني الطوموبيل. وانا تاني كي قرا الطوموبيل دخلني الشك هذا، قلت له شوفني، يشوفني انا، شوفني هو يشوفني، يقول لي طوموبيل، تعرف ديرني قرايه. قراني. طوموبيل؟ شي طوموبيل وما قلتليش؟ هادشي اللي الطوموبيل هو اللي قال لي انت واسمك سعيد. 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 مزيان. مزيان، c'est bon، قرات سعيد مزيان، c'est bon. استنى، منين جيت؟ شكون عطاك الطوموبيل هادي سعيد؟ انا دوك نقول لك ماشي محال كيما العام اللي فات درنا عمارة 4 عند خاني قال لي جوزني permis، الله عنده كلمة، كي قال لي انا دركاز العالي، يعني ما نديرلكش مشاكل، ما نديرلكش بنيه، ما نديرلكش coup de tête، يعني نجيب لك حوايج ملاح. قال نسيبي هذا انا الاب نتاعك يحب لي خا دوك زوج تاع خوتك، شري لي الطوموبيل، جابني permis، زادني الطوموبيل. ما بيشيك طوموبيل، ضحكتني. انا ما ضحكتش، الله كي نجيب الطوموبيل. غلبك رمضان ولا باباشك طوموبيل ماشي عايش خاوتي شي لك سعيد، منين جاتك طوموبيل؟ انا نقول لك خالي اللي قال لي نجيب لك طوموبيل العام اللي فات، تقولي من جاك طوموبيل؟ sûr بلي بابا؟ انا نقول لك مش ديك نتاعك كي نجيب طوموبيل نديك حمام ريغه. حمام ملوان. تروح نروحوا؟ Bien sûr تجي معايا هكذا. إيه، سعيد. انا ما نقول لك انا نروح عند عمر ندير له، ماشي ندير له غزة، نركب له الفقاع. ها. إيه، راح راح راح. ديني كابا ها. هيا روح، روحوش بعيد، هاك الطوموبيلات طالقين ولادهم جري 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 جري، تحير والله تحير. السلام عليكم الحاج. سلام بنتي، صباح الخير. حنايا صحافة من إذاعة شروق. مرحبا، إذاعة شروق، البوست البوست. البوست نعم. موالف نسمعكم في الليل. واش بنتي؟ جينا نستفسروا، عندنا واحد الموضوع أنا حابين نسقسوك فيه. مرحبا مرحبا. حنا حبينا نسقسوك على واحد الموضوع يتعلق بالفقر. الفقر. واش بنتي تحوسوا تسقسوا على الفقر؟ يعني واش الفقر راه كاثر كاثر كاثر. كيما انا هنايا عندي غير الفقر، هنا عندي الفقر، فقر والفقراء والمساكين. كاين الفقر تاع المخ، كاين الفقر تاع المال، كاين عمر والسعيد اكبر فقراء اللي راهم هنايا في هذه العمارة. كلاوني كلاوني بنتي كلاوني، راني حاصل فيهم. تما عندك فقراء في هذه العمارة؟ قلت لك عندي عمر والسعيد نسابي، هما زوج فقراء، هذوك هما المدرسة تاع الفقر هذوك. ما يجيهم الغنى فقراء هما بعيد الشر. وش يعني لك التبذير في هذه العمارة؟ وش يعني لك التبذير؟ تبذير بنتي، ما التبذير موش مليح، ربي ما يحبوش تبذير. الناس تاكل خبز وطيش، يباتوا يطيشوا بعد في الطبق، حط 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 وطيش. كيما ولادي هنايا عندي زوج دراري مبذرين، نطيبوا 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 من بعد ما ياكلوا له ثم يجروني. نعرف انا تاع شربه كارو شربه كارو. كيما انتم ناس بكري، وشنو هو الفرق بين رمضان تاع زمان ورمضان تاع دوكا؟ شوفي يا بنتي، رمضان ما تبدلش، الناس اللي تبدلت. بالك رمضان لاباس عليه، الناس تصوم تطيع. هذوك ولات رمضان فيه هكذا الفتنة، الهوشه، بقار يجروا على الخبز. بكري الناس تصوم فيها ذاك الذكر والدين والعبادة، دوك يجروا شريت لي كليت لي خبز كازوز تاعي ما كلتي غير اللهفه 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 اللهفه. تبدلت الحالة شوية، مش فيه الهوشه بزاف، مطارق دبزات، شغل غير هما يصوموا ولا عالة ولا ثقيل عليهم بنتي. واش تنصحوا هاد الشباب الصغار اللي راهم يصوموا؟ إيه دوك الشباب هذو اللي يصوموا لازم يعرفوا واش هي قيمة رمضان هذا، ما يقولوش باللي رمضان هذا راهو شغل كرفي ولا رمضان هذا راهو عبادة، يعرفوا قيمته، فيه الرحمة باللي لازم يرحموا بيناتهم يتحابوا، ماهوش رمضان شطيح ورديح وجري وكول وهوشة. إن شاء الله ربي يكون رمضان حلو وباهي، تكون فيه الأخوة، يلم الناس، يونس الناس بنتي. انتم ثاني نشكركم ديروا الدور تاعكم مليح. الله يسلمك، يعطيك الصحة ويعطيك صحة على الاستفسار اللي درته لنا. صحة فطوركم، صحة فطورك. صحة صحة. قول لهم لازم يكونوا عاقلين وهادئين ما يتقلقوش يا بنتي. إن شاء الله إن شاء الله. ربي يعاونكم ربي يعاونكم. هيا bye bye. بالسلامة بالسلامة. الله يسهل. ما نشريش كرهت حياتي أنا، ما نشريش. راه هنا واش راك دير؟ طالب بعثوا فيا نروح نشري، أنا ما نشريش. كيف ما تشريش؟ أنا كرهوني ينوضوني على 6 تاع الصباح نروح نشري الخبز والحليب، أنا كرهت. شكون هذا؟ بابا ويما، انا نروح نفطر حراقه، انا كرهت، انا ما نشريش. اروح هنايا، شوف نقول لك عجب بيك مهبلني ما تزيدش تهبلني نتايا، كيف ما تشريش؟ راك صايم ولا فاطر؟ انا صايم دوك نفطر هنايا. تفطر؟ شوف الشيطان، شوف نقطع عليك هذاك النيف تاعك انايا، سبحان الله نظل ربي فيك بويك مهبلني، هذا وكان تسقسي فيا على رمضان، هام الشواط نتاع رمضان. اروح لهنا انتيا، شوف والله نلقاك هنايا غير نمسكرك، طير طير منا طير منا، امشي طير امشي طير نمس. صار واحد سيدي تشوف خير ربي يطيش فيه. واش بيك ثاني؟ هات هنا هات هنا صورت، هات هنا صور تاع الطفل تاع ولد عمارة، هات هنا. نوض نوض نوض، دارك بارك على ركايبك، نوض اقعد. واش بيك؟ والله ما رقدت يا شيخ. ها؟ والله ما تغمضت عيني. بيت الشخور انت ما خليتنيش نرقد يا لطفي وليدي، والله ما خليتني نرقد الليل كامل، كيفاش ما رقدتش هذاك؟ بيت الشخور نبات نطبطب عليك انا تقول لي ما رقدتش. انا كنت نشخر شيخ. ايه تشخر. ما شخرت انا كنت ننام ولا ما شخرت. شوف. واش بيك؟ اجي اجي طاحت لي درس العقل شيخ. انت عندك عقل باه طيح لك الضرسه، انت طاح لك العقل. واش انت ما عندك لا عقل لا والو، واش من الضرسه اللي عندك هذه؟ تمسخر بيا انت يا درك لطفي، ياك شيطان انت. كيفاش شيطان يا شيخ؟ واش تحوس درك؟ واش تحوس؟ اعطيني شوية دراهم نروح الناحية هذه اللي قدامها. شكون هذه قدامها؟ هذه الناب اللي قدامه تاع الشوطين. كاين ضرسه العقل وانت تشوطين. ماشي تشوطين. ومن عندك فوق نص تاع رقاد. هادو بكري كنا نقراو حنا واش كانوا يقولوا لنا؟ هادو الانياب. وعندك المقاطع. ها والاضراس هادو. وما الله يرحمها لا شفت الشيخ ما كانت تقول لي انت عندك فلجة الجمال والمال. هاد الفلجه. انت عندك فلجة الجمال والمال. ايه. انتيا لا. انت عندك وجه الهبال. امشي من قدامي، روح امشي امشي روح. اعطيني دراهم نروح نعاد درسها شيخ. لا تنعي درسها، روح تطلب روح تطلب. علاش على الدين اللي قال هكذا؟ ما تحبنيش انت يا شيخ، ما تحبنيش. انا ماذا بيا هذا الضرسه تقعد فيك هكذا وتقعد توجع فيك حتى يا انت الضرسه. انا حاب نحيك انت، انا حاب نروح اليوم نقول لهم نحيوا لي لطفي، نحيوا لي لطفي من ال carnet. نحيك انا عمري ما شفت واحد ما يحبش وليدو، عمري ما شفت واحد ما يحب وليدو. انا نقول لك حاجة، شوف دوك نروح نقرا ونولي dentiste هكذا باش وتجي تقول لي نحي لي ضرسه، والله ما نحي لك ضرسه، انا نعيط قدام الناس. امشي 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 تولي dentiste يا والله تولي dentiste غير نحي فمي ياكل انا. روح الله لا وليت، روح امشي امشي الله لا وليت روح. مساء الخير حنان، جابك ربي. صباح انا نعيط لك. حوستي عليا؟ ايه مساء الخير. يرحم بابك، شوفي راني له، راني حاصله، راني غارقة، dépannez-ni اليوم برك 100 ولا 150. 100 ولا 150. شوفي يا اختي حنان، رانا كاع dépannage، على بالك بلي انا تاني راني كيفك، y en a marre كل يوم سلفي لي هادي، عطيني هادي، زيديني هادي، انا راني كيفي كيفك، انا تاني نطلع الفوق باه نطلبها. نسرين وعلاش انا ماشي موفى نسلف لك اختي؟ هاد التسلافه انا اللي كرهت منه، كل يوم كل يوم كل يوم بزاف، طليت تشكي يا اختي. ضربني وبكاس بخني وشتكى. انا ما نسلف لك وعمري ما قلت لك حاجة. اخ نسرين شوفي شوفي déjà رجعيني واش راني نسالك، ça va رجعيني واش راني نسالك. نقول لك حاجة، قلت لك 100,000 برك حديري لي شرا. ما كانش، ما عنديش، وربي يسهل على كل واحد رحم بابك. هي منين نعرفك وانت تشتكي، منين نعرفك، من لا حليت عيني ونتفكر نسرين يا خاوتي تعيط للشر، لا اله الا الله محمد رسول الله على اختي. معليش يا اختي معليش، طيحي طيحي في يديك انت كي راجلك العزيز، معليش. ها غير فقهوه ما تزيدش تهلك. لك يا غوال، واش كاين؟ واش كاين؟ جاني الخير جاني الخير جاني الخير. حتى انا عيطت لي غاشي جدو اللي تستهب. هيا يا جماعة يا جماعة، هيا ارواح ارواح ارواح، هاك الدجاجة نتاعك، هيا هاك الدجاجة نتاعك، هيا ارواح زيد انت خلاص. اسمع عيطيني ديني صغر ديني صغر ديني صغر، ارواح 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 ارواح. هيا عمر يا عمر ديني المقالة، هيا ويا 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 دادا. اعطيلهم اعطيلهم السائد، اعطيلهم. تخزرني بنص العيون تاعك يا ربي، مد على حساب القلوب. عايش واسوا ابون باش نقول لك، هيا هاك انت تهني، هاك يعطي دجاجه كلي وحدك. شنو هذا؟ خير ربي. كي ديريني طيبيني البومه، ديريني البعصان. سعيد العصبان، قال لك ديري عصبان. هاك انت ديرني دجاجه، تديرني هاك على بالي تبغي تهضر كوني لسان، درني به تولي والو والو. اعطيني المخ انا، المخ عند سيدك. هاك يعطيني الدجاجة هذا. هاك انت طيبيني هذا خاني، قول له سعيد قال لك قول له غير ديريني شطح الحال. شديني هكا ما نبار نجي ندوق على الملحة الطريق. ديريه له في هيا انت رفدني هذا، رفدني هذا، هيا رفدني هذا. شتيت حاجة العشية. هيا انت رفدني هذا. ادي الخالي قول له بعتك سعيد، قول له بعتك سعيد. هذا لينا ليكم ليكم. دوك نجي نديرو قسمه. هيا سعيد اعطيني هذاك سعيد، اعطيني هذيك نطلعها سعيد. انا هيا خويا هيا اعطيني هذيك سعيد، انا نعطيك هذا. ايه ايه نحيها هذه. هيا هاك هاي نديها للدار سعيد. ماشي هذا ماشي هذا، هذه هذه هذا. لا لا هذه، الله ديني هذه، هذه خير. روح روح اغلقني خويا اغلقني. هيا سيدي غلقني هذا. قولني بارك واش تسلي. شحال قلتني؟ ثلاثة اخ. هادو زوج من عندي واللي بقى عطية الفقراء المساكين في الطريق. هيا خلاص الله يستر خويا. هيا ساعة بلا قلب بركة كي تسوقني. ماشي مشكل خويا. السلام عليكم. اخالي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. معليش دقيقة؟ نعم. ينعم عليك الله بالخير، معليش نسقسيك، عمارة الحاج الخضر هنا؟ راهي قدامها. الحمد لله. مصباح راني ندعو باك عييت. لا واش خير برك؟ خير، عندي convocation من واحد يسموه مزيان السعيد. راكم داخلين هنا غير سعيد سعيد إيه سعيد سعيد. شوفوا الحزين هذا عمر ما جبتوا له والو. السي عمر انا خاطيني، انا خدام la maison تاعنا غلطت، مدينا طوموبيل للسعيد، normalement نمدوها لواحد اخر. حبس حبس خويا حبس، هذا راهي مش affaire تاع لعب هذه السعيد صح. هذه الايامات شتو يدور الطوموبيل كيفاه؟ حنا غلطنا باش نمدو طوموبيل واحد ربح، غلطنا مديناها لهذا مزيان السعيد. يوم ما غلطتوش راكم طحتوا في الصح. السعيد يسكن هنا، راك جبت لي خبر يفرح من 2002 ما سمعت خبر كيما هذا. يا ويلك نعطيك قهوة علي بصح راك صايم. ولو كان ما يقلبهاش شو عنده 48 ساعة ما يجيبها لناش طوموبيل يقاريها وين كانت مقاريه، فيها عدالة فيها حبس فيها. نقول لك 48 سنة ما يقلبها لكمش، اه والله غير يكون باعها ولا دار فيها affaire. نقول لك حاجة، روح خويا طول العدالة poser plainte تاخذ رايي انايا. روح روح الله يسلمك. السلام عليكم. الله ينورك يرحم والديك. وانا نقول سعيد كيفاه دوك اخالي اليوم نخليها عليه. الحاج واش يا عمر؟ جابك ربي. واش يا سيدي؟ والله غير قلت لي طالع عليك سامحني نتنفس شوية. اتنفس اتنفس بالعقل غير الخير يا سيدي، ما صراو. انا كي تعرفني غير تاع خير. انت على بالي اخبارك والله. دائما نقول يا ربي ان شاء الله لا تخليني نكون راه ما بين جوج. روح برك روح. انا بصح راني دوكا واش هذا؟ جات convocation راح تخلى وراح تريب على ريساننا وربي يجيب الخير ان شاء الله. يزرب عمر قول لي راهي ربت. شوف الحاج هذه l'affaire تاع السعيد تاع الطوموبيل. ها هذيك الطوموبيل اللي انا راك سمعت باللي راهم جابوا له طوموبيل وشرا طوموبيل، هذه كل مركبة على غلطه. واش هذه؟ هذا السيد بوزيان سعيد شرا طوموبيل وهما غلطوا عيطوا المزيان سعيد جدها. مالا السعيد دوك راه في ورطة. يا وزناني نتم لك الطوموبيل السعيد يجيبها واش يدير؟ يبيعها. شوف والله غير يحكم العربون 20 مليون منو اللي جاب لنا اللحم والدواره ولا ودرك واش يصرى؟ واش اللي راح يصير؟ دوك يطيحوا عليك الحاج. لا يطيحوا علي انا ندير الطوموبيل ولا؟ وجاو عطاني la convocation قال لي وين راه الحاج الاخضر. ماشي الحاج الاخضر هذا واسمه بوزيان ولا مزيان، ما اسموش الحاج الاخضر ما يتشابهوش خلاص اخويا، هذا مشيان هذا، اسمح لي لا اله الا الله محمد رسول الله. هذا والله غير غدوه يسركلوا بينا الحاج. انا راني نقول لك خلي يدوه. انا يدوه والله. انا من النهار الاول قلت لك الحاج انا اللي درت يدك في يدو قلت لك خطينا منه هذاك السيد. شوف انا شوف كاش ما نهار شوف يروح كالحاج. انت ما كانش نهار جبت حاجة مليحة عمر، نقول لك صح دائما مشاكلك اكثر من مشاكله، يعني انا ماني رابح لا بيك لا به. انا واش داني ليه انا ضربتي ما تزرقش الحاج. انا كاش تقرقيبه تاع 20 ولا 30 ولا 20 مليون. واش نديرو درك حنا؟ واش انا والله ما عندي ما ندير له. انا ما دبرت حاجة هذا اللي جابها لي خاطرني مسكين عطيته 10000 تاع القهوة. اي واش هذوك ن rembourser لك انا ولا؟ علاش انا قلت لي لا تخرج بعد الفطور القهوة والله نجي معاك. روح تروح روح تروح روح تروح. المهم هاك الحاجات. هات هنا هات البرية هذه دوك نشوفوا واش فيها ترى. لو كان احنا شي حاصل مع السيد انا يروح سيدي يروح اتفرق اتفرق. قلت مش راح دير برك. انا راح ندير من بعد روح. ترى الحاج معاه. اخلي يا سعيد يا سعيد وين راك؟ وين راك يا سعيد؟ وين راك يا سعيد يا سعيد يا سعيد؟ ها بوي جابك ربي. وراه هذاك الهم وراه راح يا بوي راح درنا تبهدايل. انا خلاص عييت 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 منك يا وجه الشر، عييت منه هو لا اله. وش هذه الحكاية هذه؟ رايح جاب طوموبيل وواحد غلط له السعيد عطاه من وقتاش هو عنده طوموبيل؟ ما جابش يا بوي، جاتو برية صباح facture جاب له برية مكتوب اسمه باللي جاب طوموبيل، بعثوا له على طوموبيل. راه هو جابها. ايه هو جابها. هو طلاب عارف باللي غلطوا، الناس تغلط اسيدي، الناس تغلط، هم غلطوا بعثوا. كيفاش هو عنده طوموبيل؟ عم بالو انت شريتها له. انا شريت الطوموبيل هذاك الطلاب؟ لا هبلت والله، شاري له دار وماد له طفله نزيد، راكي مهبوله انت او دار لنا تبهديل. كي نقول لك صح لا اله الا الله، كون غير نجيب عليك على جاي وجهك انت وجهك انت، كون غير جيتي معوقه، جيتيني هكا كنتي معوقه نربح. على الاقل كش من نشيلو طوموبيل، نشيلو شريطه تمشي به، ولا نشري له كاميو يدهمك انت يا وجه الشر. كي انت كي اختك هذيك الحاج الاخضر نوض الصباح المشاكل عمر طراطك الدراري هابلين انت. لا لا يا سيدي غير انا اللي عندي دار مهوله. لا ما قلتلوش انت يا لا لا ما تجيبش هذا الطوموبيل خاطيه. اسمه شفتوه من عم بالي صح ربحها. هاي طردك السرقة، هاي بانت باللي الطوموبيل ماهوش تاعو، هما داروا غلطه وقالوا له عندك 24 ساعة يا ترد الطوموبيل لمواليها رانا غلطنا. زاد هو ماشي خلاها راح باعها وقبض عليها 20 مليون. ودركا قالوا له عندك 24 ساعة يا ترد الطوموبيل. السيد قال لك لازم صوردي ولا نروح نشتكي. دوك راجلك يروح الحبس، تروح هنا نخليه يروح الحبس. لا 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 يا بابا، لا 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 لا. بصح شوف يا بابا، جاب الخير قسمو كاع الجيران وعلى الحومه وعلى اختي نسرين وراجلها. يا ودي ما جابش الخير جاب الشر بنتي، لا اله الا الله محمد رسول الله. انت وجاب المشاكل او هرب. دوك مصبوغ انا نحوس عليه. تبهديل اللي صرات. هاي دوك واش انا رحت كيما مالو في الحاج الاخضر، لميت 20 مليون باش ما نبهدلش روحي. هو اللي يعرف السيد هذاك يروح يمد له صواردو وخلاص ادو 20. بصح والله غير هذه الاولى وهذه الاخرى. بابا ماشي 20، 25. لا 25. 25 مليون صرفهم هو. لا 25، السيد قال لك اديت 20، 5 منين جات هذه؟ 5 هذيك عطاها لي ليا. واش درتي بها؟ دفعتها عند l'esthéticienne هذيك باش ندير البوتوكس. بوتوكس عند نفخ شواربي وحناكي كيما هيفا وهبي هكا. كيما يا شيخ؟ على ابوي 5 ملايين تمديهم؟ 10 ملايين عطيت لها غير 5 ملايين ومن بعد نزيد لها، قلت لها نزيد لك. وانا نمد لك 5 ملايين تاع البوتوكس انايا؟ لا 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 بابا ما تمدش. لا السيد قال لك اعطوني صوردي. خلاص دوك نشوف كيفاش نجيبهم بابا، دوك نشوف. شوفي ثاني سما انت رايحة تعاودي شواربك انت من كبيرة قد هكذا، وانا واش خاصك كي منفوخه من عند ربي انت محسوب رايحة تسقمي روحك انت و5 ملايين. يا بابا يا بابا يا بابا خلاص خلاص ولا ما نزيد يا بابا. نخبطك تعرفي عينيك نفخهم لك وشواربك باطل انايا. لا لا بابا باطل. خلاص خلاص ولا ما نزيد يا بابا يا بابا اسمح لي خلاص دوك نشوف. وجه الشر يا اخي كي دايرة. ندي déjà دراهم بطلت ما كانش خلاص. خلي راجلك يروح للحبس وانت روحي ديري هذيك هيفا وهبي قولها تعطيك هي. لا لا يا بابا خلاص وراسك والله ما نزيدها يا بابا خلاص دوك نجيبهم عطيهم لي سعيد. ما تحشموش غير ديالكم. واش ديري انت يا تنفخي في روحك انت؟ ما تزيديش عاودي لي تاع تنفخي شي شواربك. ما نسيتش بابا ما نسيتش ولا ما نسيت. خاص نضربك بقرعه غاز تعرفي كيفاش تنفخي ولا؟ والله ما نزيد يا بابا. تنفخي général ولا ما تعرفي لا من فمك لا من عينيك تروحي هكذا. خلاص يا بابا خلاص والله ما نزيد. هيفا وهبي انت، هيفا وهبي خلعه وهبي انت. بابا يا بابا يا بابا. وديما ديما les problèmes كل يوم تسمع الكلام اما بين.